عود ليش الاب بابا والام ماما والاخ اخويا؟ ليش مو خاخه؟ والله العظيم يعني ليش مو خاخه؟ زين اوقفوا اوقفوا اوقفوا، ليش عود ايام الاسبوع تبدي احد يعني واحد، اثنين يعني اثنين، ثلاثاء يعني ثلاثة، اربعاء يعني اربعة، خميس يعني خمسة، جمعة ليش؟ ليش مو سديس؟ سبيع؟ والله شنو الجمعة وسبت؟ انت بديتها بخميس سديس سبيع، شنو الجمعة وسبت؟ شوفوا شباب، على فكرة اليوم اني راح اقضيها تمدد هيك متمدد، بعد ماكو، صرنا قديمين يا معود، صرنا عائلة واحدة، ماكو بعد رسميات هيك واقعد مكتف واقعد على مدري شنو، نتمدد. شو اريد منك هسه؟ تروح تجيب كبوسة ونساتل وتتمدد وتلبس السماعات وتندمج.